متحلى الأيام متحلى الأيام. يحكيوا على راديو اسمها جوهرة إفي، وهي اسمها على مسمى ديامونتا ياقوتا، وفيلها حلاوة كالبقلاوة. الحمل قال لك كان جات عمتنا وكان مشيت مهمتنا، ما فهمتش علاش وليت هكا ياسر ما يهمكش في الناس اللي دايرين بيك وما تحسش بيهم، خاصة العيلة والأحباب والأقارب. بسم الله، من وقتاش انت بري وحديني وتحب ديما تقعد وحدك راسك راس الحيوت؟ ساعة انت فدليك وضحاك وذامر وما تنجم تعيش كان مع العبيد اللي دايرين بيك، مالا صايب عليك من هالقلايم. الثور الحيرة تذهب الشيرة، والخافية ديما ترجع للميعاد. المسألة ولا الحاجة اللي تصعب عليك ترفعها للي أكبر منك، يعاونك ويعطيك نصيحة وانت دليلك ملك. الجوزاء قال له أنا مريض منك وانت تهوى عليا، توجع قلوب الناس وتجرحهم، ومن بعد تهزك التليفون وتنشد على الحال والأحوال. الله يهديك، ما هو من الأول، خلي لسانك طيب يداوي وما يجرحش، ولا عمل لنا سياسة كفايف وكعيبة حلوة. السرطان قديش يميمتي منك العواش، قالك محسوب العرس في رادس واشتيح في منوبة عندك انت، اش ثم هذا الكل؟ حوالك ما تعجبش وما هيش مستقرة ومكش راسي على بر ومش منجم تاخو قرار في هذا الكل. استخلب روحك شوية وفكر وكم بس وعيد حساباتك، شوف اللي يصلح بيك واللي ما يصلحش بيك. على رأي من قال مخك في راسك تعرف خلاصك. الأسد ما يسبق للسوق كان الخذار، وانت تسبح ريق ونموسيتك كحلي وتحب الرزق يدق عليك باب الدار ويقول لك وينك يا مولا السعد والبخت هاني جيتك. لا يا سيدي، الرزق يحب الخفية، تجارة في جارة شي حب يقول، معناها الواحد يزمو يصبح ويبكر باش يملى ويصدر، مش يتكى ويقول خدموا لي يا ناس. العذراء قال لك يا سيدي طاح الكيف على ظله، يزيني من وقتاش انت قلايبك اكحل وما تسمحش الناس اللي دايرين بيك؟ انا نعرفك بحبوح وعمرك ما كنت دوني، انسى يعيشك وسامح واغفر يا اخي. عادش بيه، الواحد ما يختلفش مع الناس اللي دايرين بيه، المصارم في الكرش تتخاص وعركة له خيات جدت على المهبولات. نعرفك حبيب وحنين وقلايبك طيب وما تنجمش تخاصم الناس اللي دايرين بيك. الميزان يا سيدي عضالي نمي، واللي عملت انت مبروك، ان شاء الله ربي سهل لك في الخير والهناء، وان شاء الله اللي نويته ربي يبارك لك فيه وخير البر عاجله. العقرب هالمديدة صرتك تشقشق شوية، شي حب يقول مصروفك ياسر كثر، ما ترفض روحك حتى شهوة وما ترفض روحك حتى حاجة، مدلل وتدلل وزيد في الدليل نغمة، وبعد تقول يميمتي شبيني نعدي عقاب الشهر سلف ولا داخل في الروج. طوى هذا حديث ما وزن أمورك وزن أفارياتك باش تسلك في هالزمان. القوس أسمع يلي ما سمعتش، على حكاية صغيرة تعمل طاولة واربعة كريسي وتلم الناس والعائلة والأحباب. اللطف منك يا قوسان، قديش بتكبر في الأمور وتطلع في المال السعادة، يسرها تسير وسهلها تسهيل لتو تشوف قديش الدنيا تولي محليها ومبهيها. الجدي انتي بالوهرة والكار، وانتي اللي بختك تقتوقة البنينة الحلوة هذي. مستنياك يا روحي بشوق كل العشاق، مستنياك تعبت تعبت من الأشواق، مستنياك أنا دايبة يا دلو. المتغطي برزق الناس عريان عايش الدلو، سيس على أمورك وصندوقك فوقك، تعرف أمورك مالا شنو قديش منه سلف وقديش من شاشيت هذا على راس هذا، استحلق شوية وكبس عليك السنتورة ويزيني متفرتيق. الحوت إذا حبيبك عسل متاكلوش الكل، انتي هالمديدة كأنك لازيت لها شوية للعائلة والأحباب والأصحاب، صايب عليك عمل على روحك تريف ويزي عادة من منطقة تراسكيا. مش خير عايا إن شاء الله صبيحكم ورد وعسل ودقلة وقرنفل على جوهرة إفي، ونهار المبروك على جوهرة ديما يبين من صباحه، وكيما قال الفيل انسى الطمع ينساك فقر الدنيا.